ابن فأما اليتيم فلا تقهر السائل ولا تنهر أما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقاب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي والبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد سيد المحمدين وعلى أولاد المرشدين الشيخ محي الدين عبد القادر جيلاني إمام الطريقة الأولياء الكاملين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد سيد المحمدين وعلى أولاد المرشدين الشيخ معين الدين تسليم إمام الطريقة الأولياء الكاملين صلى الله على النبي الأمي صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم آمين